أذكى ميركاتو في البطولة التونسية لحد الآن بالنسبة ليا لا هو ميركاتو النادي الإفريقي لا هو ميركاتو الترجي، بل ميركاتو مستقبل رياضي بالمرسى. بعد موسم أول من الصعود وين ضمن فيه مستقبل رياضي بالمرسى البقاء في الدرجة الأولى، الإدارة قررت ما تقفش غادي، أما بدأت تحضر الفريق ينجم ينافس على مراتب أعلى. أول خطوة كانت التعاقد مع المدرب عماد بن يونس اللي عنده تجربة كبيرة في البطولة التونسية ويعرف كيفاش يبني فريق منافس. وبعدها جاء الميركاتو كوني خلفة، عامر العمراني، هارون العياري، حمزة بن شريفية، فارس المسكيني واسامي أخرى تعطي عمق وخبرة للفريق. أما الصفقة اللي بالنسبة لي كانت الأفضل هي صفقة نورماني المهاجم السابق للأمل الرياضي بحمام سوسة، واللي سجل الموسم الفارط 19 هدف وكمل الهداف درجة ثانية تونسية. وإذا نجح في أنه يتأقلم في الرابطة الأولى التونسية مع مستقبل رياضي بالمرسى ينجم يكون مفاجأة الموسم مع مدرب جديد وفريق متوازن وإدارة طموحة. ما نستغربش أن نلقاو المرسى تنافس على التوب 6 في البطولة التونسية.